اوكي، هو النهارده introduction. هنتكلم على شوية حاجات لها علاقة بالانيميشن، بس التركيز الأكتر هيبقى على موضوع الستوب موشن. في حد فيكم عمل ستوب موشن قبل كده؟ ايوه. عملت ايه يا عبد الرحمن؟ هي كانت حاجة بسيطة كده، كان في تريننج الأسبوعين اللي فاتوا دول. كان حاجة مثلا إعلان لأوريو بسكوت بيطلع من الكيس بتاعه لوحده، بيتحرك بعد كده بيلف وبيخش تاني. حلو قوي. عملته بإيه؟ يعني استخدمت التصوير نفسه كاميرا ولا كان، موبايل؟ لا واستخدمت كان برنامج ايه؟ موبايل. مم. موبايل وترايبود وبرنامج ستوب موشن وبريمير. برنامج اللي هو ستوب موشن ستوديو، عشان هكلمكم عنه اه، النهارده ده. ايوه هو حلو. ده. تمام. هو انا البرامج اللي انا هستخدمها في الليكتشر غير اللي انتوا هتستخدموها في اللاب، لان انا هكون بس عايزه اوصل لكم الموضوع، الفكره نفسها. يعني في الليكتشر لما نيجي نتكلم عن اي توبيك هخليكم تجربوا برضو في الليكتشر. تمام، بس تجربوا بطريقه سهله بحيث ان انتوا تعرفوا تجربوها في الليكتشر او بعد الليكتشر على طول. يعني تبقى حاجه سهله سريعه يعني. مش بقى يعني اللاب ممكن هيبقى له برامج لوحده، حاجات لوحده. يعني تتعمقوا بقى فيها اكتر. بس في الليكتشر لما بكون بشرح عن اي توبيك دايما هخليكم تجربوا الحاجه وتبعتوها لي. تمام. فالنهارده احنا المفروض ان احنا هنتكلم الاول يعني عن ايه هو الانيميشن وكده. بعد كده ناخد كاكزامبل اول حاجه الستوب موشن، عشان الستوب موشن ده بيفهم فكره الانيميشن لناس كتير. يعني بما انكم برضو في منكم سي اس وفي منكم مالتي ميديا، ففي ناس بتبقى مش عندها اصلا يعني خلفيه عن الموضوع او مجربتش حاجه زي كده قبل كده. مش فاهمه الموضوع بيمشي ازاي. وفي ناس بالنسبه لها الموضوع ده يعني معروف خلاص واتكلمت عنه كتير وكده في مواد مختلفه. آم، طبعا برضو بعد كده لما نيجي ندخل اكتر في الانيميشن وتبداوا مثلا ترسموا حاجات وكده، في ناس هتقول انا مش بعرف ارسم اصلا، انا مش عارفه ايه. برضو مش مهم، مش مشكله ان هو يكون حد يعني خطير في الرسم ولا اي حاجه. احنا كل حاجه هنعملها هتبقى بطريقه مبسطه، ان هي في الليكتشر يعني ان هي تبقى اي حد يعرف يعملها ويجربها على طول. عشان انتوا كلكم مش زي بعض. يعني في ناس هتبقى محترفة جدا في الرسم طبعا عندكم اكيد في مالتي ميديا، وفي ناس لا. والموضوع مش عن الرسم، يعني هو الموضوع عن الكونسبتس بتاعت الانيميشن نفسه، التحريك نفسه. وهتكتشفوا ان موضوع الانيميشن ده مش مجرد حاجة كده فنفنة، لا هي برضو فيها يعني فيها اسس وفيها ماث وفيها فيزيكس، فيها حاجات كتير. بس ممكن احنا برضو حتى في الكورس مع يعني درجة التعمق مش هتبقى كبيرة، بس الموضوع نفسه كبير عشان يعملوا حاجة كبيرة، يعملوا فيلم انيميشن كبير او كده. طبعا حاجة معقدة جدا مش سهلة خالص يعني. بس احنا في الليكتشر بناخد مفاهيم وهيبقى في امتحان على المفاهيم دي. بس اللي هاممني اكتر هو العمل. يعني اللي هاممني اكتر ان انتوا تكونوا جربتوا كل حاجه، حتى لو انتوا مش بتبقوش بروفيشنال في كل حاجه، بس تكونوا جربتوا كل حاجه وفاهمين الدنيا ماشيه ازاي. آم، فبالنسبه للستوب موشن، زي ما انت قلت كده، في برنامج اصلا على الموبايل ينفع يتعمل بيه ستوب موشن بطريقه سهله جدا. هوريكم، حتى انا ولادي عملوا بيه حاجات قبل كده، وموضوع بسيط خالص يعني. ان بكل بساطه الموبايل هو اللي بتستخدموه ابلكيشن عليه وبتثبتوه باي حاجه، حتى مش لازم انت استخدمت ترايبود. هوريكم ممكن كذا طريقه تستخدموها عشان توقفوا الموبايل بيها. واكيد انتوا طبعا يعني دايسين يعني ناس كتير منكم هيكونوا جربوا ان هم يوقفوا الموبايل على حاجه ويصوروا بيه وكده، فالموضوع مش بعيد خالص يعني. الفكره كلها في الستوب موشن زي ما هنشوف دلوقتي ان احنا بنحط حركات، يعني بنحط صور ورا بعض، بحيث ان هي في الاخر لما تتحط تمشي بسرعه تدينا ايحاء ان في حركه، ان في انيميشن، ان الشخصيه او الحاجه اللي احنا حاطينها قدامنا بتتحرك. زي ما انت قلتوا مثلا كده، اعلان مثلا بوريو وفي البسكوته بتتحرك لوحدها. طبعا هي مش بتتحرك لوحدها، هو احنا بنحركها وبنصور، فبعد كده بنحط الصور ورا بعض فبتبان ان هي اتحركت لوحدها. برضو حد تاني قال حاجه برضو ان هي مش عارفه ازازه بتتحرك ولا حاجه زي كده. فهي دي الفكره بالظبط في ستوب موشن. فدي هناخدها كانترودكشن لموضوع الانيميشن، عشان هو ده يعتبر انيميشن. وفي نفس الفكره بتاعت ان هو زي ستيل بوزز كده ورا بعض بيعملوا حركه في الاخر. تمام. في كمان حاجات تانية هناخدها بعد كده، في مثلا زي الفليب بوك. في حد فيكم جرب يعمل فليب بوك قبل كده؟ عارفين الفليب بوك ده اللي هو ايه؟ اللي هو بتبقى زي ستيكي نوتس كده لازقه في بعضها، وبعدين بترسم رسمه على كل ورقه منهم. يعني بس كل رسمه بتبقى متحركه حركه صغيره،
وبعدين لما انت بتفر الورق بسرعه كده بيتبان اكنه بيتحرك، اكن الرسمه بتتحرك، فده اسمه فليب بوك، فهي نفس الفكره. تمام. وطبعا هو ده الاساس اللي اتبنى عليه اصلا الانيميشن زمان، يعني اول ما بدأ الانيميشن. اوكي. اعمل شير سكرين. طبعا احنا قدامنا تقريبا 10 دقايق، بعد كده هيقطع وندخل تاني ان شاء الله. والناس اللي كانوا معايا برضو في introduction to multimedia زمان عارفين البلوج اللي انا بنزل عليه الحاجه. ف في الغالب ان انا في الماده دي هرجع تاني استخدم البلوج، مش هستخدم سلايدز في الغالب، بس احتمال برضو انزل سلايدز يعني. بس هو البلوج هيبقى اسهل في ان انا بفرجكم فيديوهات كتير هبقى في الليكتشر. ف... فعشان تعرفوا تلاقوا الفيديوهات كده محطوطه ورا بعض بطريقه سهله هتلاقوها في البلوج. هبعت لكم دلوقتي اللينك بتاع البلوج، وطبعا لينك كل محاضره هنزله على الجوجل كلاس روم ان شاء الله. تمام. مش سكرين. انتوا لما تدخلوا على البلوج هتلاقوا اخر بوست انا حاطاه، ده تبعنا تبع الانيميشن. ممكن برضه هظبطه اكتر يعني، وهبعت لكم اللينك على البتاع ده على الجوجل كلاس روم. اوكي. تعالوا الاول نشوف الفيديو ده مع بعض. لازم اعمل شيرنج يبقى بصوت. In order to understand the mechanics of animation, we have to understand how movement is recorded by live-action cameras in the... The movement or the performance of the actor can be captured through a traditional cinema camera or a digital cinema camera, but regardless, either way, the camera is capturing those images at 24 frames per second. So here you can see individual still frames that a motion picture camera has captured. If you play those frames back very quickly, it appears that the horse is galloping down the track. Now you can take any video clip and open it up in QuickTime, and then you can pause that video, and then you can use the arrows on the keyboard to move forward frame by frame on that particular video clip, and then you can see the individual pictures within the video. In traditional hand-drawn animation, instead of taking pictures of an actor, artists draw the individual frames for each shot of the movie. An animator will sit at a light table, and that allows them to see several different frames at once so they can keep track of the movement of their character. So here I've opened up a sequence of individual drawings that I've created, and I'm just going through them one at a time in preview. Now once these images are played back at regular speed, we'll have the illusion that the character is walking across the screen. For a better understanding of the traditional process of animation, grab a stack of Post-its and take a pencil or a pen and create one drawing on each Post-it and then flip through the stack. The advantage of using the computer for animation is that you can select an object and set a keyframe at the beginning of the clip, and then move that object a certain distance and set another keyframe at the end of the clip. موضوع الكي فريمز ده اللي انتوا استخدمتوه في افتر افكتس، ان هو بيبقى فيه تايم لاين وبتحطوا عليه كي فريمز، وبعد كده هو بيملى بقى ما بين الكي فريمز دي بالحاجات اللي في النص لغايه لما يعمل انيميشن. هي دي الفكره اللي بيعتمد عليها معظم البرامج بتاعت الانيميشن. Then the computer will go in and place that object on each of the frames that are needed between the beginning and the end to complete the animation for you. Even with the help of a computer, animation is an extremely slow process. In order to figure out how many frames we'd need for a feature-length movie, which is 90 minutes, we'd have to take our 24 frames per second. ده كنت عايزة أسألكم بقى، لو احنا هنعمل مثلا فيديو ستوب موشن دلوقتي او مثلا فليب انيميشن، فليب بوك انيميشن، زي مثلا رسومات كده ورا بعض، هنحتاج كام فريم؟ لو احنا بنعمل 24 frames per second، هو ده الديفولت ان احنا نستخدم 24 frames per second، يعني 24 صورة في كل ثانية. فاحنا انتوا متخيلين عشان تعملوا فيديو مدته مثلا دقيقة مثلا هتحتاجوا قد ايه؟ هتعملوا 24 في 60 عشان
كل دي هتصوروها في النص الحركة عشان تطلعوا في الآخر فيديو مدته بس دقيقة. لأن انتوا بتحتاجوا الحركات اللي في النص بالذات في الستوب موشن، هتحتاجوا تصوروا كل حاجة لوحدها. يعني مثلا في الانيميشن مش بنحتاج ان احنا نحط كل حاجة، احنا في البرامج بتاعت الانيميشن بنحط بس كي فريمز والبرنامج بيملى اللي في النص. لكن في الستوب موشن المفروض انتوا هتصوروا كل حاجة بايديكم، هتصوروا كل لقطة بايديكم، فانتوا المفروض هتصوروا كل اللقطات دي عشان تطلعوا بس فيديو صغير مدته دقيقة. هنشوف دلوقتي بقى الطريقة اللي هتعملوها. And multiply it by 60 seconds. That would make it 1440 frames per minute. We can take that 1440 and multiply it by 90 minutes, and we get 129,600 frames. This would be the total number of frames we'd need for a feature-length film. If you're feeling a little intimidated, don't worry. We're going to keep things short and simple for this introduction to animation. In order to understand the mechanics of animation. تعالوا نشوف كده الستوب موشن اصلا في العادي بيتعمل ازاي لو بالكاميرا وكده. دي مثلا فكرة، نشوف ده مع بعض. شايفين التاب اللي انا فتحتها دلوقتي؟ فتحت تاب ثاني. باينة. اوكي. Trevor, and this is a stop motion video. Stop motion videos are made up of lots of individual photos. All you need is a stable table, a backdrop, some even light, a steady camera, and yourself. Use a lower frame rate and take less pictures to make a faster, choppier animation. Or opt for a higher frame rate and take more pictures to make it really smooth. You can even create some cool effects since the motion is all within your control. You can use clay figures, paper cutouts, people, or anything. The only rule is that you put on your thinking cap and have fun with it. في حاجة مهمة قوي في الستوب موشن، ان لازم الكاميرا او الموبايل اللي هنصور بيه يكون ثابت في مكانه، والا بيبان طبعا اي حركة في التصوير بتبوظ الستوب موشن. فلازم يكون الحاجة اللي احنا هنستخدمها لازم تكون ثابتة، الإضاءة لازم تكون ثابتة. فمثلا لو هما بيصوروا فيلم طويل بيحاولوا ان هما ما يعتمدوش خالص على الضوء الشمس، لانه لو هما مثلا بدأوا الصبح بعدين كملوا شوية الظهر بعدين كملوا شوية بالليل هتبقى مشكلة. فبيبقى كله ضوء صناعي، بيقفل كل الأضواء، يعني بتقفل كل الستاير عندك في البيت، تفتح بس الإضاءة اللي انت هتستخدمها عشان تبقى إضاءة ثابتة وانت متحكم فيها يعني. وطبعا انتوا واخدين حتى في الميديا برودكشن اللي اخد منكم الكورس ده او اللي اخد لايتنينج هياخد برضو الطريقه الاحسن طريقه ان هو يعمل بيها لايتنينج. بس مش هي دي الفكره في الكورس ده، يعني ان احنا نعمل لايتنينج كده، لا، هي الفكره ان احنا يعني مش الستيجنج نفسه بتاع الموضوع، لا، الحركه بقى نفسها، ان احنا ازاي نفهم فكره الانيميشن نفسها عن طريق ان احنا بنحرك الحاجات في Once you have a stable table and some lights, it's time to pick a background. Seamless paper works great for stop motion videos. We'll use a couple light stands, a crossbar, and then pick a paper color. Then we'll grab a couple clips to fasten the paper to the table. Grab your favorite tripod, a camera, and a prime lens, like this 50mm. Make sure your tripod legs and center column are all locked down, as well as the tripod head. And if you have a sandbag, clip it to your tripod for added stability. Consider using an external display. It can make the whole process more efficient, and you won't have to keep running back and forth after taking each picture to see your progress. Also, you can make your production easier by using an external camera controller. This allows you to capture each frame without having to touch the camera. This is في البرنامج بتاع ستوب موشن ستوديو اللي على الموبايل ممكن تصور وانت بالسماعات، بتدوس على الزرار بتاع السماعات. انتوا جربتوها دي؟ اللي كان يستخدم ستوب موشن ستوديو كنتوا بتستخدموا انهي طريقة؟ السماعة؟ السماعة، وبرضه عشان الترابط كان مثبت الدنيا شوية فكنت ساعات بالموبايل نفسه يعني. وفي كمان هو ستوب موشن ستوديو نفسه في حاجة هوريها لكم برضه، ان انتوا ممكن تبقوا دايسين ما تدوسوش خالص اصلا، هو اللي يصور
دكتور ليلى. اوكي كده فاضل 2 بس تقريبا، مستنية كله يكون دخل. طيب أم... هو انا دخلت بس متأخر في الزوم ميتنج اللي فات، ما قلتش اسمي، بس انا سي اس. بجد؟ طب اه دخلت معلش، متأخر قوي بقى. انا دخلت طب متأخر فعلا جدا. طب ممكن تبعته على الشات دلوقتي الاسم اوكي والاي مفيش. دي. انت تمام. اصلا استنى هشوف اسمك موجود ولا لا، قولي اسمك كده. شهاب محمود. موجود، تمام خلاص مش لازم تكتبه. اوكي تمام. في ناس كده شكلها مش هتدخل عشان عندهم تندنسي شوية. هو كده في 2 أو 3. طب شهاب انت دخلت على جوجل كلاس روم خلاص؟ لسه داخل عليه دلوقتي طيب كده في 2 ما دخلوش تاني. استنى شوية ممكن ندخل. طيب كنا بنقول ان احنا ممكن ان احنا واحنا بنصور ستوب موشن بالموبايل ببرنامج ستوب موشن ستوديو، في كمان طريقة ان هو ممكن انت تعمل له تايمر، هو يصور كل شوية صور كتير ورا بعض من غير ما انت تدوس خالص. بعد كده انت بقى بعد ما هو يخلص، بعد ما تخلص الحركة بتاعت الحاجات اللي انت بتصورها، ترجع بقى تشيل كل الفريمز اللي طالع فيها ايدك. فدي برضو بتبقى طريقة سهلة قوي، معرفش حد فيكم جربها ولا لا. من غير ما تدوس على التصوير خالص يعني. تمام، فدي برضو بتبقى ظريفة. انت بتحرك الحاجة وبعد كده بتحاول تشيل ايدك في فريمز منهم، وبعد كده تشيل بقى الفريمز كلها اللي فيها ايدك. هتجربوها دلوقتي ان شاء الله. هوريكم كذا اكزامبل لحاجات ممكن تحركوها. يعني هنا مثلا هو جايب العاب اهي، حيوانات كده صغيره وبيحركها. في بقى حاجات كتير، افكار كتيره جدا ممكن تعملوها بالستوب موشن. كل واحد فيكم هيختار الحاجه اللي هو عايز يعملها دلوقتي ويعملها. ممكن لو حد فيكم دلوقتي قاعد بيفطر ممكن يعملها بالفطار بتاعه. ممكن اي حاجه، يعني اي حاجه موجوده جنبكم على طول، مش محتاجين اصلا انت حتى تقوموا من مكانكم يعني. تمام. او ثواني عشان الشيرنج تقريبا ما عملتوش بساوند المره دي. Your camera will drastically affect your stop motion animation. هو هنا موصل الكاميرا بتاعته باكسترنال ديسبلاي عشان يبقى شايف طول الوقت الفريمز، من غير ما يفضل كل شويه يرجع للموبايل تاني ويبص فيه ويرجع، او للكاميرا يعني ويبص فيها وكده. بيبص على الديسبلاي ده قريب ليه، وسهل ان هو يشوف الحاجه وهو بيحرك على طول. تمام. خلاص. Now that you're set up, let's walk through how to actually shoot a stop motion video. Stop motion animation is achieved by taking a picture, moving an object slightly, taking another picture, moving that object slightly again, and so on. ممكن اصلا تعملوا الاوبجكتس دي، ممكن ما تبقاش العاب او كوبايه او اي حاجه. ممكن انتوا ترسموا رسومات او تستخدموا كاردز مقصقصينها. اي حاجه. انتوا اكيد شفتوا افكار زي كده كتير بتبقى معموله يعني. Most of the editing work of a stop motion video happens during production. You're creating, but you're also editing each frame as you take each picture. So if I want to animate Lenny to move across the frame, I'll take a series of pictures of the entire movement. Alright, let's watch that back real quick. Look at Lenny go! Just like with live action video, it's important to have a plan.
So storyboard or sketch out a rough idea of how you want things to move in your animation. This way, when it comes to the shoot, you're prepared and ready to go. تعالوا بقى اوريكم ازاي ممكن تعملوها دلوقتي من الموبايل. ده كده ستوب موشن ستوديو، فيديو عن ستوب موشن ستوديو. بصوا هتدخلوا على جوجل بلاي وتختاروا ستوب موشن ستوديو الازرق مش التاني عشان التاني بفلوس. هوريكم شكله اهو، العلامه اللي فوق دي علامه الكاميرا كده على مربع ازرق اسمها ستوب موشن ستوديو. تمام، ممكن دلوقتي تدوروا عليها واحنا بنتفرج. Morning everyone! All you need to make stop motion animation is your phone. So don't stop if you don't have an app or a high-end computer, because the main thing you need is a good idea and the ability to make it real. بصوا بقى الطريقة اللي هو هيثبت بيها الموبايل دلوقتي، دي ممكن تعملوها دلوقتي على طول سهلة. بمشبك غسيل. Do you remember this support? Let's talk about the app. I use Stop Motion Studio because it's free, super easy to use, and it has a lot of tools. Normally I change the preferences to have 12 frames per second. This means that for each second of animation you have to shoot 12 pictures. Higher the frames per second, smoother will be the animation. ممكن تجربوها ب 12 frames per second. تعملوا في السيتنجز بتاعت ستوب موشن ستوديو انتوا تختاروا الفريم ريت ان هو يبقى 12 فريمز بير سكند عشان ما تحتاجوش تصوروا 24 صورة في الثانية، تصوروا بس 12 صورة. Animation. To create an animation we have to make a sequence of images. بصوا هي العلامة الحمراء اللي بيصور بيها عادي زي بتاعت الكاميرا. لو عايزين تعملوا بقى موضوع التايمر ده هتلاقوا بصوا العلامة بتاعت التايمر اللي هي الساعة دي، هتدوسوا عليها وتختاروا هو هيصور كل قد ايه. اوكي كده لما بتسيبوه بقى هو بيصور لوحده الصور كلها زي ما قلت لكم. ممكن تجربوا الطريقه دي وتجربوا الطريقه دي وتشوفوا ايه الاسهل لكم او احسن لكم يعني. And between each frame we have to move a little bit our character to create the illusion of movement. And here we can بصوا بقى this. بصوا اللي في الجنب دي بس ممكن عندكم يبقى شكلها مختلف شويه. دي انتوا بتخليكم تشوفوا الفريم اللي قبلها فين وانتوا بتحركوا الفريم الجديد عشان تشوفوا الفرق ما بين الفريم القديمه والفريم الجديده شكله عامل ازاي. يعني بصوا tool that this will create a kind of ghost. اسمها onion skin عشان يعني على اسم السكينز بتاعت البصله من جوه عشان بيبقوا كده جنب بعض، فدي بتوريك الصوره القديمه جنب الصوره الجديده فبيبقى شكلها كده في يعني بيبين المسافه ما بينهم قد ايه عشان ما تعرف تعمل الحركه مظبوط. Here the difference between the stored image and the current live position of the glass, so we know the distance we have moved in each frame. Once we finish the animation we can go back and see the movement here. تقدروا بقى تدوسوا بلاي هنا وتشوفوا اللي انتوا صورتوه ده
وتقدروا تعملوا اكسبورتنج. وانا انا لسه هوريكم اكزامبلز كتير، بس بعد الليكتشر على طول ان شاء الله، او حتى ممكن في اثناء الليكتشر هحط على جوجل كلاس روم اكسرسايز يعني عشان تعملوا ابلود عليه للحاجه اللي انتوا صورتوها، عشان عايزه اشوف انتوا عملتوا كلكم جربتوها ولا لا. We can edit each picture with a lot of tools, or simply export our movie when we finished. ممكن بقى بتتعمل بالليجو، بقى العاب الليجو طبعا اكيد شفتوا حاجه زي كده برضو في افلام على اليوتيوب بتبقى بتتعمل بقى. Hey guys, it's Drew, and today I'm going to be showing you guys how to animate the Lego وزي الافلام برضو اللي هي الافلام المعروفه، يعني في افلام كتير معروفه معموله كده. stop motion. Now this tutorial is going to be broken up into 4 parts: the setup, flicker prevention, the app setup, and the filming. First, for the setup, you want to make sure that you have a blank table or desk for you to work at. Next, you want to put down a base plate so that your minifigures have a place to walk on. Now, you want to make sure that the base plate is taped down, or else it can move and your picture won't be consistent. After that, الحاجه اللي you want to بتصوروا make عليها sure حاولوا دايما ان هي تبقى متثبته، سواء ورقه اي حاجه تبقى متثبته، عشان لو اتحركت اي حركه وانتوا بتحركوا الحاجه هتبان طبعا في الفيديو. that you have some desk lamps or lights concentrated on the set. This will provide you with good lighting for your stop motion. I use a desk lamp on the left side and 2 dish lights on the right side. But don't copy my light setup. Lighting is something that بالنسبه should لكم be دلوقتي changed مش لازم تعملوا اصلا موضوع اللايتنج ده، يعني لان انتوا هتعملوا حاجه قصيره خالص مش مستاهله الكلام ده يعني، بس دي الطريقه يعني الاحسن طبعا. depending on the stop motion video you are filming. Now, the main thing you want to do to prevent flicker is turn off all lights behind you. Any light behind you can cast a shadow on your set. Because you move around while filming stop motion, this shadow won't be consistent and can cause flicker. One thing stop motion animators do is put paper over their lights. This can help the lighting to be more even. I used to do this until I figured out that it was causing flicker in my videos. So while animating, my room would get really hot, and I would turn on my fan. This would cause the paper over the lights to shake and cast inconsistent lighting on my set. Now, the app I use for my stop motion is called Stop Motion Studio. I just use the regular one. There is an upgraded version, but you don't need it if you have a good enough editing software. When you open up the app, you want to hit New Movie and hit the camera icon and change all the settings to manual. This allows you to have complete control over all the factors of the pictures being taken. Today I'm going to show you guys how to film a walking shot. The walking shot is a very simple shot. Each step that your minifigure takes can be broken up into 4 pictures. First, take the minifigure you want to walk and put him on the base plate. That will be our starting picture and will not count towards the 4 walking pictures. Next, we want to start by moving the minifigure's left leg and right arm forward, and move the left arm back. This will be your next picture. Then, you want to move the arms of the minifigure upward so that they are further extensions of their previous position. Next, you want to slide the minifigure forward so that he is balanced in between the studs of the base plate. This will be your next picture. اللي هنا ده اللي هو اللي في الجنب اللي قلت لكم عليه بتاع الاونيون سكين ده، انتوا ممكن تتحكموا في درجه ايه اللي باين اكتر، اللي باين اكتر الصوره القديمه ولا الصوره الجديده، ايه اللي ترانسبيرنت اكتر في الصورتين. فجربوا برضو تلعبوا فيها لغايه لما تلاقوا اكتر حاجه مريحاكم فيها. يعني هو دلوقتي مخلي الصوره الجديده دايما بتبقى ترانسبيرنت خالص لغايه لما يصورها. Next, you want to slide the left leg down onto the stud that is right in front of the minifigure, and move the arms partially downward. This will be your next picture.
Finally, move the arms of the minifigure so that they are straight down, and move the right leg so that the minifigure is standing upright. This will be the next picture. Now, because we just moved to the right leg will be the leg moving forward in the next minifigure step. Because the right leg is moving forward, the left arm will be moving forward. It is important to remember that whichever leg is moving forward, the opposite arm must also move forward. Now, you want to المهم continue يعني this. فهمتوا الفكرة عشان مش عايزاكم تعملوا حاجة معقدة قوي من أولها. في برضو اب تانية اسمها لايف لابس، ممكن تجربوها برضو، بتعمل برضو حاجات ظريفة شبه دي يعني. Yo guys, what up? Me, Patrick LeVar. In this video, I'm going to show you how to do this. Using only this. Stay tuned. Watch out. They said I won't see you coming. Bounce out for sure. Yo guys, what up? Welcome back. If you're new to my channel, I predominantly do videos using mobile phones and gimbals and things like that. But in this video, we're doing something a little bit different. We're doing some stop motion photography, and we're only going to use our cell phone and a free app. Now, I have a little setup here. I basically added a couple of extra little things. A piece of colored paper. I actually have a light here set up, and this free app called Life Lapse. It's on Android and it's also available for iPhone. So basically all you really need is just the app, and it helps to have a tripod because again, when we're taking these photos, we want the phone to be as stationary as possible, and having a tripod or just something to hold your phone steady will actually really help your video to come out to be a lot better than a lot better than what it's going to be. So enough of my jibber jabber, let's get straight into what I'm going to show you guys here, how to do this quick little time lapse, stop motion lapse. So quickly here in the Life Lapse app, there are a couple of modes here. This right here is the photo mode. This is the video mode where I haven't used it, but I guess I'll take a video for like a second. But this is what we're going to worry about. I have it set into the camera mode. Here is my auto white balance and my exposure. Here is a timer, which I have set to 1 second. So once I hit it, it's going to count down to 1 second. So I don't touch the phone, and you don't want it to be out of shape or bump or anything like that. And then I don't use that. And then I do have the grid set on mine here. يعني برنامج لايف لابس ده برضو قريب من ستوب موشن ستوديو، وبرضو فيه فكرة التايمر والكلام ده، فممكن برضو تجربوه وشوفوا انهي احسن. في بقى حاجة افكار كتير بقى ممكن تعملوها. ممكن تعملوا مثلا حاجة زي فايتنج كده. And it may move the phone and make the picture the volume button to take the picture. هي دي الفكرة اللي بقول لكم عليها. انتوا ممكن انتوا تحطوا السماعة بتاعتكم في الموبايل وتستخدموا بس الزرار بتاع الفوليوم، هو ده اللي يصور وانتوا مشغلين البرنامج ده. تمام، بتنفع برضه. What I love about this app is that it has this fade effect that lets you know where was the toy before. In case that the figure fall off or accidentally you move it, you know what was the last position of the figure, so you don't have to lose the trajectory of the figure movement. This is me making the Winter Soldier punching Rick Flag in the face. في فكرة. تمام، هنا كان في فكرة كنت عايزة اوريها لكم برضه. هو هنا مثلا ثبته، بدل ما يثبته على، ممكن تعمل اي حاجة تعملها كستاند، يعني ممكن تعمل اي طريقة ان انت تعمل. هنا مثلا حاطط بس علبة وفوقيها حاجة كده سند عليها الموبايل وخلاص، مش محتاج حتى ترايبود ولا حاجة. تمام. وفي طريقة تانية هوريها لكم برضو بالليجو. ممكن تعمل الستاند نفسه بتاع الموبايل بالليجو، وممكن تعمله بفوم. عارفين الفوم اللي هو بيبقى جاي في العلب
مثلا في اي جهاز او كده، ممكن تخرم فيه زي حته كده وتحط فيه الموبايل برضه، عشان انا عارفه حتى اللي بيبقى عندهم ترايبودز وكده ساعات بتتكسر بسرعه يعني. ممكن فكره بالعربيات برضه، زي سباق عربيات If مثلا you want to حاجه get زي كده. started with stop motion studio, so you Stay at 15. You can then choose your fades if you want to fade. And your onion skin is up here. It's a little slider. Now it's time to frame your image up. You can even test out where you want your character to go. You don't have to use a car. I'm just using a car because it's really easy for me to animate and I have lots of experience animating. العربيه فعلا بتبقى سهله جدا لان هي اصلا بيبقى عندها عجل، فالحركه بتاعتها بتبقى سهله قوي في الانيميشن. يعني الحاجات التانية لازم تزقها مثلا او تحرك ايديها ورجليها وكده، لكن العربيه اصلا بالعجله فمن الحاجات السهله قوي في ستوب موشن يعني. Animating cars. But say I want it to start here, I want it to curve back here, and then I want it to go around and come back, just do a loop. So I'll have it start in the middle, and now there's two different ways you can go about this. You can, for each frame, you can tap focus, tap on the picture, and that would be for every frame. So next frame you'd have to tap it again, next frame you'd have to tap it again. You can also just tap it once in your starting position, then animate the rest, and just not worry about it going out of focus. So now I'm gonna go ahead and animate the start of the car. And since cars don't just automatically just start going fast, they usually pull out and start going faster. بنبدأ So بالراحة now يعني. I'll go ahead, I have my focus locked, my تمام، دي فكرة العربية. هنا هوريكم So you want to make الفكرة stop بتاعت motion اللوجو. animation, but all you have is a smartphone. No. الليجو قصدي. هنا عامل ستاند للموبايل بالليجو. بصوا مجرد حاطط واحدة قدامه وواحدة وراه، وفي مسافة في النص يحط فيها الموبايل. دي طريقة تانية برضه. I've got you covered. Here's how to make a stop motion animation using a smartphone. So the first thing you're going to want to do is close the windows, because any light getting in the room is going to cause light flicker. And light flicker is bad. And also turn off all the other lights of the room. Make it dark. And turn on your lamps. بصوا ده ال 3 point lighting ده اللي اخده ميديا برودكشن، اخدوا حكايه ال 3 point lighting ده، هو هيتكلم عليه دلوقتي، فبرضه ممكن ده يبقى ظريف لحد ما سمعهوش قبل كده. But what lamps do you need? The 3-point lighting system. There's a key light, and fill light, and a حاجه اسمها backlight. key light وفيل لايت وباك لايت. اوكي، key light ده الاساسي اللي بيعمل الضله بتاعت الكاركتر، الفيل لايت ده اللي هو بيخلي الحتت الغامقه ما تبقاش غامقه، والبلاك لايت ده اللي هو بيعمل تريمينج كده حوالين، يعني بيبين بيبقى من ورا الكاركتر، فبيبين الحدود بتاعته كده، فبيوضحه اكتر. These three lights are very important. The key light gives light, and also highlights features of the characters in the set. But it has dark shadows. The fill light fills in the darker shadows, because with only one light, they're gonna have really dark shadows. And the backlight, also known as the rim light, gives the characters definition and brings them out of the background. It also helps light up the background. Altogether, we have the 3-point lighting system. This isn't a set building tutorial, so I'm not going to teach you how to build sets, but here are a few pointers on how to make sets better for animation. I like a lot of detail in my sets. It makes the backgrounds look really interesting. But more importantly, I like my sets to be sturdy. As you can see, I have this here to keep the walls together. But if I take it off, I can take off the walls. See, I've built it modularly so that I can put the camera at different angles. Hey. Keeping things still. With animation, you don't want things to be moving all over the place, because then you'll just have shaky camera. So I recommend Bluetech. استخدم بلوتك also. عشان يثبت البتاع بتاعت الليجو على المكتب. هوريكم الطريقة اللي عمل بيها الستاند بتاع الموبايل. For the phone stand, I recommend building one out of Lego because it's really easy and you can do it. So for my phone, which is an iPhone 5, I just used these few simple pieces and built a stand that fit my phone. So when I put it on, I made sure to make it so that it tilts down just slightly so that it actually can see the character. Because minifigures
are kind of short and it needs to see the character. Securing the camera. Just like earlier, we're going to use blue tack to secure the camera. What I'm doing here is spreading the tack thin so that the camera stays level when I place it on it. Just a little bit goes a long way here. Also, I'm putting a little bit on the back, just a few blobs here and there, so that whenever I lean the phone into it, it doesn't move, it doesn't wobble. So look, it's so stable, I can pick up the entire rig by the phone, and it's not going anywhere. And of course, I'm going to secure the rig down onto the table so that it doesn't go anywhere either. Animating, finally. I recommend the app Stop Motion Studio because it's free, easy to use. احنا قلنا بقى خلاص على ستوب موشن ستوديو الطريقة بتاعته. شوف لو في حاجة هنا زيادة ما قلناهاش. So the first thing you're going to want to do it might not be smoother, so just do what you like. Stop Motion Studio also has a way to add voices to your animations. دي حاجة I've مهمة never really نسيت اقولها لكم. صح، في ناس كتير قوي بتستخدمها، حكاية ان انت ممكن تسجل كلام اكن الكاركترز بيقولوه. انت على ستوب موشن ستوديو في المايك ده، فبتسجل كلام وانت على الحاجة نفسها وانت بتعملها، بيبان اكن هما يعني الشخصيات هي اللي بتقول الكلام ده. هبقى اوريكم برضو حاجة اطفال كده عملوها عندنا حلوة جدا. اهي دي كنت عايزة دي بس دي ما فيهاش صوت. دي ابني اللي عملها. أوريها لكم. طبعا مش مظبوطة قوي يعني، هتشوفوا ان هي مش مظبوطة قوي عشان في حاجات بتتحرك فيها وكده. فعشان كده انا قلت لكم الحاجات اللي انتوا تعملوها عشان تثبتوا الاضاءة وتثبتوا الحاجة عشان ما يحصلش فيها كده يعني. مش عارفة كان بيحاول يعمل في الحتة دي بس هنعمل حاجة. طبعا عشان تصوروا حتة زي دي عشان تصوروا بس فيديو قصير زي ده بتصوروا صور كتير جدا، كل حركة صغيرة منهم صورة. في ناس كمان بدل ما بتعمل مثلا بالليجو او تعمل خلفية بورق ملون او حاجة، في مثلا ممكن تاخد علبة كرتون بتاعت هوريكم بتاعت مثلا جزمة او حاجة، ومن جوه تلونوها وتبقى هي دي تعتبر الستيج بتاعتكم، وتحطوا بقى جواها الحاجة. هوريكم واحدة، دي فكرة تانية للستيج برضو يعني. ثواني اهي، دي برضو كانوا عملوها أطفال. يلا بينا نتفسح شوية، يلا نشم هوا ومية. هي دي كده علبة كرتون صغيرة خالص، وعملوا فيها الديكور ده، وحطوا وبينزلوا بقى الشخصيات من فوق بستيك كده أو بشاليمو، وبيسجلوا على المايك بتاع الستوب موشن ستوديو، وهم بيعملوا الانيميشن، فبتبان في الاخر اكنها يعني طبعا هي واضحه يعني ان هي ستوب موشن، بس يعني تبقى فكره ظريفه برضه. واحد مخنوق وعايز يغير جو. احنا فعلا عايزين نغير جو وميه. عايز اكل بقى. مهم يعني هي دي الفكره اللي فيها، لو هتستخدموا تسجيل وشخصيات وكده ممكن تستخدموا الطريقه دي. ايه تاني؟ في حاجه تانية كنت عايزه اوريها لكم؟ لا انا كده وريتكم كل حاجه تقريبا كنت عايزه اوريها لكم. حاولوا بقى تبداوا دلوقتي تجربوا وتبعتوا لي اللي انتوا جربتوه على جوجل كلاس روم. تمام. في اي حد عنده مثلا فكره تانية انا ما قلتهاش، او في حاجه ممكن يفيد بيها الباقيين هو جربها قبل كده؟ تمام. منتظره بقى الابداعات بتاعتكم ان شاء الله. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.